أصبحت سائدة حلم لم يتحقق، أسطورة، لوحة صامتة أبعادها مجهولة. أصبحت هزيمة، أرفض الاعتراف بها. وأصبحت سهاد، هذا البديل الذي سيحقق لي ما أصبو إليه. أحسست لو أني هزمت هذه المرة فلا بديل لي إلا الاعتراف بالهزيمة، اعتراف لنفسي بضعفي، وبذلك يكون دماري. رغم أن لسهاد صفات مختلفة عن سائدة، ولكنها جلية وواضحة، وسائدة غامضة. كنت أعلم علم اليقين بأن سهاد تحب مروان، ومروان يحبها. كنت أحس في تلك العقدة تحد لقوتي الجديدة. كنت أحس أني لو تغلبت عليها شفيت، نعم شفيت من أسطورة سائدة، وأعدت ثقتي لنفسي. لذلك شعرت أني يجب أن أبذل كل ما أستطيع لتكون زوجة المستقبل، العنصر الضعيف.